حياكم الله جميعا. اليوم جايب لكم مقطع جديد من Among Us. شكرا على الدعم الاسطوري في الحلقة اللي راحت، فوق 150 الف مشاهده، فوق 12 الف like او 13 الف like بعد. شكرا لكم والله، ما توقعت هذا الدعم، فان شاء الله يعجبكم هذا المقطع باذن الله، باذن الله انه بيعجبكم. فلا تنسون زر ال like والنشر، وشكرا لكم على كل شيء تسوونه في القناة، واللي ما اشترك يشترك. بس استمتعوا في المقطع. الزبدة خلص تحديات، انا شكلي من الازرق يا عيال. خلص. من الازرق. انا عندي اسود. عندي الازرق انا. اصبر. الازرق والله الازرق يا عيال، قايل لكم والله العظيم اني قايل لكم. اي يا ابوي، روح صوت بسرعة بسرعة بسرعة، صوت بسرعة. الازرق من حركاته غبي، ما يعرف يحشر. قاتلني وانا عند الاسود، تخيل. عليهم اجلدوه ابلع victory. شوف لا تعلم احد ان اذا مت لا تقول ايه. تاكد انه pink ولا اخضر ولا برتقالي ولا الاخضر وانا الاخضر. غبي اللون. صوت على نفسه. GG guys was the impostor. ها دحوم دحوم يا بزر، دحوم البزر. بموت جواب، بموت بالله معاي، تعال. ايه مين يا عيال؟ دحوم دحوم يا غبي، تدري انك خسرنا يا غبي. لو انك ذابحني كنت ال game. ما اقدر اذبح. ابلع. صوت عليه. طيب شو؟ خلينا نشوف ايش يقول الازرق. صوت عليه يا شباب، صوت عليه يا حبيبي. يصوت وما يقول لنا من هو. shit والله شالوه. ليش يسوي تصويت كذا بس؟ بس تعرفون يعني انه مو انا. اوريكم اللي ما يذبحكم مرة ثانية من البداية، انا اوريكم. اخضر اخضر اخضر، وخر عني. البنزين كله قاعد ابي يعني. اي هو اما دحوم يقول pink، يقول pink، يقول pink. ركزوا في اخر كلام قلته انا. اخضر اخضر اخضر، وخر عني. اوه عرفته عرفته عرفته. الاخضر يا عيال، لا تنسوا الاخضر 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 غامق، مو بالفاتح مو ب like. لا تنسوا وصيتي يا شباب. وازنات. والله قاعد اسوي لكم مهمات يا شباب، انا بموت، انا ميت. انا بموت. في جثة. ما اتكلم. شباب لا تنسوا وصيتي. اخضر غامق. اوه صوت علي. كفو. اما هو. اي هو. والله GG. لا لا متأسس الاخر. انتكم لا تنسوا، والله اعطاني واحدة شخط راسي. قايل لكم easy. في شيء يهز بالطاوله وش؟ وضعكم وش؟ تيو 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 تيو. قاعد اسوي المهمة ذي. تيو. وش المهمة الخايسة؟ يبغى لها حفظ. والله الصوت غبي حق ماما. ذكرته. عيال في واحد عندي بس ما ادري وش. ريان عندي يا عيال. خلنا امدد السلاك. اتعلم. ريان عندي يا عيال. ريان عندك؟ قاعد اسوي مهمة فما ادري ايش قاعد يصير. اخيرا اخيرا خلصت مهمة. انا بقايل. شغلوا من هذا اللي sabotage. وش هذا؟ كيف شغله؟ يا ساتر. ال impostor بس اللي شغله. اما yep. انفضحت انا. جثة والله جثة. وين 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 وين؟ لا ما مدانا ابلغ، ما مدانا ابلغ، صدقني ال blue. blue اللي يصوت. ايه. blue ولا purple؟ purple. purple purple purple. تاكد. dark purple. انا بصوت على ال blue والله. انا صوت على ال blue لانه هو اللي صوت. لانه هو اللي صوت yep. لا هو صوت ما حد صوت عليه. وانا شايف جثة. تخيل. GG يا الازرق. GG يا الازرق. مو هو؟ على كيفك؟ was not. what؟ قلت لك شباب. هنا ما كان ما نفعت. لم تزبطوا مع دحوم. اللي هو راندي. راندي اورتن. عيال جنب الابيض. اقول لكم جنب الابيض. نصبر شوي، نصبر. ابيض جنبي. الابيض جنبي. شوفك انت بجنبي. عشان purple جنبي. okay عش من ذا اللي ما يسوي مهماته؟ صار جنبي. احد يمر من عندي يتكلم. اثبتي. مين؟ انا ما شفت. لا وردي ما ادري الصراحة، بس ال purple طيب ال purple والابيض كانوا جنب بعض. like ها انا ايش اللي انا؟ والله خلاص انا بصوت، انا اقتنعت الصراحة. لا وش اللي ايه وش اللي والله like يا شباب like، انا صدقت الصراحة. يا شباب تخيلوا هو صدق وانا مصف يا اخي. اللون. يا عيال والله منافق، صدناه. وش منافق؟ المنافق. يا شباب تدري ايش القهر؟ ريان ذا طلع من الغرفة، شفت؟ يوم قتلته وتوني بزبن الغرفة ما فيها ال vent هذه الزبنة. يوم قتلته فجأة رجع ريان. الله ياخذه. عندي ابو ذاك برولو بولو. عندي رونالدو خلني. وش ذبحك؟ مت ولا لا بسرعة؟ اي ولا لا عشان اصوت. مت. Blue. I saw him. I saw him. I saw him. Liar. كذاب. يقول liar. كفو والله، كفو والله، كفو سلوم والله كفو. انا قلتها قبل اموت، ما تكلمت بعد ما مت، ما تكلمت، ما لي دخل. طيب معناته اذا هو شال واحد هو اللي شالني. هو اللي شالك هذاك. والله انه مجرم. ال green ما بقى الا هو غيركم. شفت بتاع قدامي. ابلع بس، ابلع بس. تقص على مين يا حبيبي؟ تقص على مين؟ تقص على مين؟ يعني مين جنبي؟ في الكافيتيريا اصلا، في الكافيتيريا قاعد يذبح. السلامات. في الكافيتيريا. تخيل انا impostor. فقط. يا ليل فايدة. يا عيال عرفت واحد impostor. عرفت واحد impostor يا عيال. الله يقطعها بتلك. اوه والله جنان. اي انتبه like، انتبه جنبي. لا انتبه like. قاعد احذره. Victory. قاعد احذره المشكلة. ذبحني بنفسجي ترى. زهري ذبحني. ايه طيب رغد انا اللي فايز. ذبحت، ايه ذبحت، انا ذبحت واحد بس. عندي برتقاني. اهرب. Hello motherfucker. عرفت من هو، عرفت يا عيال. صوته بسرعة. مين؟ الابيض صوته. الابيض. White I saw him. GG. والله انه GG، والله انه GG صدق. انت تقول شاك فيه من زمان. لا GG والله GG. راح اتحداك يكون مو هو. ما شفته هو يذبح بس هو. اتحداك اذا كان مو هو. سوى حركة ما يسويها الا ال imposters. طلع لي كذا surprise قبل شوي. شفت؟ اوه كفو والله اني تحريات. اذا مرة خلاص عاد الاخضر قصير الاصفر. شو اسمه ذا ابن الذين الاخضر برتقالي. عليكم والله كفو سلوم. ليش؟ والله اسطورتي يا سلوم، والله اسطورتي يا سلوم، والله اسطورتي. علي وجهه. بقدونس قطعوا اسمه. اخي ذا الاحمر. وش ذا البقدونس؟ واخر يا بقدونس. بقدونس. شك فيك اتمشى جنبي. الاحمر اخر عني، اخر عني. نطلع الزبالة كلها. الوردي هنا والبرتقال. بسم الله. على طول صوت؟ لان في ناس واجد طلعوا. اوه طلع واحد ومات واحد. اوف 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 اوف. وليه؟ طيب انا شك في الاحمر. معك. خلينا نشوف ايش كتبتين. هو بقدونس. يا اخي اسم امه جامد. سلمى وبقدونس. الله. احنا وين علي؟ ال red بيجيني. شكله هو. يا رب يا رب. طلع. وزن. What. والله انا بيجلدوني الحين. ما بقى اربعة. التصويت الجاي عليك صدقني. خلاص ما بقى الاربعة اصلا. اوه شكل واحدة من imposters طلع. يعني لو اربعة. بسم الله. كذا بزر بيصوت عليك الحين صدقني. خلينا نكتب بقدونس. اكتب بقدونس، اكتب بقدونس، اكتب بقدونس، اكتب بقدونس، تكفى صوت عليه. بصوت على سلمان. سلمى سلمى سلامة سلمى سلمى. يا الخاين يا الخاين. قاعد اقول لك صوت على ذا عشان ما اطلع، اقطع عمر العالم، ما ابغى اطلع يا اخي.